ايوه. كرتون مويه، كرتون مويه. كرتون مويه، ها؟ كرتون مويه. ايوه. طالع. ايش ذا؟ طالع يا دحوم. ايش رايكم؟ ايش رايكم؟ ويا هلا والله فيكم يا متابعين. اليوم جيناكم في فيديو جديد وتحدي جديد. تحدي اليوم زي ما تشوفون، ايش اللي موجود عندنا؟ صناديق. طبعا عندنا هذه الصناديق، ما شاء الله تبارك الله، اربع صناديق. وين أربعة؟ خمس. خمس. ايوه، خمس صناديق. واحد، اثنين، ثلاثة. تحسب لونها. ما شاء الله. القطاوة إذا جبنا شيء جديد تكون موجودة. جالسين على طول. يعني يحاولون يستكشفون ايش هذه الأشياء. والله جالسين اسمها نايمة يعني، ولا هي تبغى تنط. ايوه. سيلفر تاكل كلام وراقبنا. سلفر متخبي طبعا. سلفر ازعجتوه، كل شوي واحد يشيله. فدائما سبحان الله إذا في حاجة لازم يشاركونا فيها. لازم. لونا ما كانت تحب التصوير، فصارت تحب التصوير، تطلع ما عندها مشكلة. هو اللي ما يحب التصوير. سلفر صار يتخبى، ها؟ إيه. عندنا أربع صناديق. فكرة هذه الصناديق راح تكون فيها أشياء غامضة وما تدرون إيش اللي داخلها. عشان تاخذون هذه الأشياء عندي لكم مهام، إذا أنجزتوا هذه المهام راح توصلون هذه الصناديق. أول مهمة إذا أنجزتها راح تاخذ حاجة من داخل هذا الصندوق. إذا أنجزت مهمتين تنتقل للصندوق اللي بعده. إذا أنجزت ثلاث مهام الصندوق اللي بعده. أيوه، أنت وخر على جنب. إيه الصندوق. المهمة الأخيرة لو أنجزتها راح تاخذ اللي داخل هذا الصندوق. والمهمة الخامسة ايش هي؟ تاخذ لونا. تاخذون لونا، ها؟ أنتم ما تدرون ايش اللي داخل الصناديق، صح ولا لا؟ إيه. طبعا في العادة نشكل لكم في أشياء حلوة وأشياء مو حلوة. بصل، ثوم. أيوه. كبسة. مقالب، ها؟ كل شيء. لكن أنا أقول لكم من الحين إن اللي داخل هذه الصناديق أشياء حلوة وبتعجبكم. وهذا الصندوق راح يكون رقم 1، اللي بعده 2، 3، 4 بالترتيب. جاهزين ولا مو جاهزين؟ جاهزين. جاهزة يا تولين؟ أنا أول واحدة. أنت أول واحدة. طيب أوكي، نبدأ معك أول واحدة، لكن هل بتوصلين للصندوق الأخير ولا لا؟ إن شاء الله، إن شاء الله. أول مهمة راح تكون مع تولين، وراح نبدأ معاها بشيء سهل وبسيط. دحوم، جيب جوالك عشان تحسب فيه وقت. طبعا المهمة الأولى تعتمد على الوقت. أنا خسران على طول، ما يبغى. تحدي بسيط، على قد الصندوق بيكون التحدي سهل. كل ما صارت قيمة الصندوق أعلى راح يكون التحدي أقوى فيه. لا، التحدي المستحيل. المستحيل؟ إيه. لا، ما راح يكون مستحيل، ما في شيء مستحيل. هذا دحوم جاب الجوال. طيب، ادخل على المؤقت واحسب دقيقة، وخلينا نبدأ مع تولين وبنشوف هل تنجز هذه المهمة الأولى ولا لا. طيب، ايش المهمة؟ المهمة الأولى راح توقفين على رجل واحدة لمدة دقيقة. خلاص؟ ولا نخليها دقيقتين؟ سهلة، سهلة. دقيقة، دقيقة. وين؟ نص دقيقة. نص دقيقة. نص دقيقة. لا، يا دقيقة دقيقتين. دقيقتين. دحين يقول دقيقتين وتولين دقيقة. عطى دقيقتين ولا دقيقة، يلا. لا. لا، هو يبغى دقيقتين. أنا هو كله دقيقة. طيب، يلا. دقيقتين. نحسب دقيقة واحدة. بسم الله، ابدأ الوقت. اثنين، ثلاث. يلا يا تولين. وقف على رجل واحدة. هو وشو؟ بيجيه الدور يا نواف، مستعجل عليه. رفعت رجلك. لا، لا. الحين نبدأ مع تولين. أحس كلنا في نفس الوقت. خلينا نشوف تولين تنجز المهمة ولا لا. ايوه، ما شاء الله تبارك الله. بس حضرتك تقرا بوكس الحين. ايوه. ريشة هي دحوم تنفخ ولا كيف؟ طب وخر. باقي. ايوه. تعطيك يا باقي 30 ثانية. 30 ثانية. تتحدين ما طيحك تولين؟ ها؟ لا، لا حد يخرب عليها، خلوها. خلوها. كم باقي وقت؟ 15 ثانية. ما شاء الله، يلا، يلا، قربت، قربت. ولا شيء، ولا شيء يا تولين. ايوه تولين، والله اتحداك. انا خبرتك. طبعا هنا تعتمد على التوازن، اذا وزنتي نفسك صح. واحد. ما له وزن اصلا. ايوه. انتهى الوقت. خلص. خلص. حلو، انتهت الدقيقة. فازت تولين معانا وراح تضمن هذا الصندوق. طبعا ما راح تفتحين الحين، تخلينه في الجولة اللي بعدها. طيب دقيقة، بقول لكم حاجة نسيت أعلمكم عنها. إيه. الحين تولين ضمنت هذا الصندوق، صح ولا لا؟ قبل ما تنتقل للصندوق الثاني عندها خيارين، يا انها تبدأ تحدي الصندوق الثاني، ولو خسرت الصندوق الثاني راح تخسر الصندوق الأول. لو فازت راح تضمن الأول مع الثاني. يعني يا تكملين أو تاخذين هذا وخلاص. أيوة. تسحبين. أو تاخذين الصندوق الأول تنسحبين. لا، بكمل الثاني. تكملين. متأكدة؟ واللي يخسر أول تحدي طيب. اللي يخسر خلاص الله يعوضه. لا، شوف، اللي يخسر من أول تحدي، الجولة اللي بعدها باقي يسوي التحدي حق الصندوق الأول. الحين نحسب لدحوم. شوف شوف، نحسب له دقيقة. يلا، جاهز؟ لا لا، ساعة، وين تحسب دقيقة؟ دقيقة. احسب ساعة نواف. لا لا، احسب دقيقة. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. ترى بدأ الوقت، خسران خسران خسران. دقيقة، عيد عيد. تو بديت يوم رفع رجوله. بديت؟ يلا تمام. يلا بنشوف دحوم بيوقف على رجل واحدة لمدة دقيقة ولا لا؟ بديت بديت، شوف. هو كان يبغى دقيقتين. لا تلين، لا. وخري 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 وخري. ايوه ايوه. لا، قدها قدها قدها، بيكمل. ها ها، انتبه، ترى لو لمس الكنبة خسران. شوف، ضاع ضاع. انتبه يا دحوم. كم باقي؟ تونا بدينا تقول كم باقي؟ باقي 45 ثانية. ايوه، تعب دحوم، تعب. الدور عندك يا نواف، بيجيك الدور. ايوه. افا، تعبت، وين اللياقة يا دحوم؟ شوف الوضعية، شوف الوضعية. باقي 25 ثانية. والله تولين ما شاء الله كانت جامدة. وخر تولين، وخر وخر. دغدغتني. وخر عنا. ما يطيح. دغدغتني. طيب وتلمستها بعد. وين باقي 10 ثواني؟ فوزوني. كم باقي وقت؟ خلص. انتهى الوقت؟ خلاص انتهت الدقيقة. سوى زي كذا والله، آخر شوي سوى زي كذا. لمس الأرض؟ لا والله. لمس الأرض ولا لا؟ مرة لمست. ها؟ مرة لمست. متأكد؟ اي والله. أنا ما شفت لمس، أنت شفتي لمس الأرض؟ أنا جاية هنا قاعد أشوف رجله 360. شوف. 360. شوف شوف. ايوه. كذا مرة لمست الأرض. لا، ما لمس الأرض. والله رافع. فاز دحوم. الحين المهمة عند نواف، وخلونا نشوف يكمل الدقيقة وهو رافع رجل واحدة ولا لا؟ أنا بس برفع عليك شوية بتطيح. اوه، بتطيرك تولين بالهواء. لا، هو ماشي عليه. الثقة والله. واحد، اثنين، ثلاثة. يلا بدأ الوقت. وخري تولين. أهم شيء ما تلمسني. اي، ممنوع اللمس. لو لمسني بالمخدة، لو لمسني بالمخدة هو يخسر ولا لا؟ ايوه. ها ها. والله لمستني، والله لمستني. ممنوع تلمسين يا تولين، ممنوع. ممنوع. ارفع رجلك، ارفع. قربت رجوله تحت. لو لمسني بالمخدة يفوز نواف ولا لا؟ أول ما تلمس الأرض خلاص خسران. يفوز معانا نواف ولا ما يفوز؟ لا، بس قاعد كم باقي؟ طاح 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 طاح. وين باقي ثانية؟ الله. ايوه. ركز على الوقت يا دحوم، ركز على الوقت. تخلص. ركز على الوقت. باقي 10 ثواني. 10 ثواني. كان قد دقيقة. ايوه، خبطت تولين، ها؟ ايوه. ها، كم باقي؟ كم باقي وقت؟ كم باقي؟ انتهى الوقت. هلا، انتهى الوقت وفاز معانا نواف. المفروض خليناها دقيقتين. حرب صارت. هاي تولين، هذه حرب المخدات الحين. كذا عليكم غرامة. خسرانين في الجولة هذه كلكم. خسركم؟ لا لا لا. الا لا، خسرنا. ما خسرنا. طيب، الحين كلكم فزتوا في الجولة الأولى. تولين، تنتقلين الجولة اللي بعدها ولا تاخذين الجائزة؟ اللي بعدها. دحوم، الجولة اللي بعدها ولا الجائزة؟ اللي بعدها، اللي بعدها. اللي بعدها. طيب نواف. اللي بعدها. أكيد. ايوه. ترى لو خسرت الجولة اللي بعدها خلاص راحت عليك. انا فايز، ما يخسر. احنا ما نوقف على خفيف. ايوه، تبغى الجائزة الكبيرة يعني، ها؟ في الجولة اللي بعدين. حلو. طيب الحين راح ننتقل للجولة اللي بعدها. ما نفتح ذا. لا، هذا بعدين. بعدين. ايه، ما تدري يمكن تخسر اللي داخله. فبعدين ان شاء الله راح نفتح الصناديق وبتشوفون ايش الاشياء اللي داخلها. والله لونا ما شاء الله عليها مسكينة. انا متأكد انها راح تنتظر لين نفتح اللي في الصندوق عشان تعرف. تشوف اللي داخل وتمشي. ايوه، اهم حاجة اللي داخل الصندوق. يمكن جايبين لها تونة ولا حاجة. تحس فيها ترى. تفكر في هدايا لها. تكي كذا. نبدأ مع مين في الجولة الثانية؟ أنا. يلا دحوم. أنا أنا. الجولة الثانية، ابحث عن حاجة تبدأ بحرف الدال. دال دال. حاجة تكون هنا في المكان. دولاب. ايوه. دولاب. دولاب، صح عليك. ايوه. دولاب. في شيء ثاني؟ في شيء ثاني؟ درج. ايوه. درج. درج من ضمن الدولاب. ها، في حاجة، في حاجة مهمة هنا. درع. اوه، عرفت. مليون. ايوه، الدرع. طبعا هذا درع المليون، وهناك درع ال100,000 حق قناة ال gaming والقناة الأساسية. تقول يا أخي؟ طيب. لا، بيتغير الحرف. 100,000. والله بيغير. بيتغير الحرف. انا كنت بقول دحوم. طيب، دحوم جابها درع، ففاز معانا بالصندوق الثاني. Yay. الحين الحرف اللي بعده، من يبدا ثاني واحد؟ تولين. تولين. طبعا انا الحروف مسجلة في ورقة. الحرف الثاني حرف النون. نون. يلا نواف. لا، لا، لا. اسمي احمد، اسمي احمد. لا، نبغى شيء غير نواف. نمبة. نمبة. يلا، حرف النون، سريع. ما بيجيني حرف، صح؟ ما بيجيني. يلا. ما تساعد. نشوف تولين بتجيبه ولا لا. ما في حرف النون. نحسب وقت؟ لا. نحسب لك وقت؟ لا والله سهلة. ايه، لو طولتي راح نحسب وقت. والله سهلة، سهلة. يلا، مرة سهلة. سهلة مرة بعد. حرف النون. سهلة. بس مو بلك السؤال، تولين. ما في وقت محدد. انا اعطيت تلميح، قلت المفروض في وقت. لا، دحوم جاوب، قال دولاب خلاص، بس انا التلميح حق الشيء الثاني. ما في وقت محدد. شكل بنحسب. نور. نور، وين النور؟ صح. نفس الجهاز كنت بقول. اي، وين النور طيب؟ هذا كله نور. ايوه، اللي فوق، ها؟ هذا نور، ها؟ كله نور. اللي وراك بعد نور. طيب، في شيء ثاني غير النور؟ بصراحة. في شيء ثاني؟ بصراحة ما ادري، ما اتوقع. ها؟ ما اتوقع. شو كلهم يدورون؟ ها، الا فيه، وانا متعمد. ها؟ وين؟ نظارات، هذا شو؟ نظارة، حلو. طبعا جابت داخل الدولاب، انا متعمد حاط النظارة هنا قدامك يا تولين. والله لا يمينة بس. راحت جابت النظارة اللي داخل الدولاب. ايش تحط لي شيء؟ طيب، تولين فازت معنا بالصندوق الثاني. نجي عند نواف، نشوف الحرف اللي مسجل. عطني حرف. حرف الهاء. بفوز، بفوز. طبعا انا مسجل الحروف هنا. الحرف حق نواف حرف الراء. راء. حرف الراء. رمان. ايوه، وين الرمان؟ طلع الرمان. ترى خسران، اجابتك غلط، ها؟ راء، راس. غير، ما نبغى شيء، نبغى شيء كذا جماد. يلا نواف يجيب حرف الراء او لا؟ هنا وين حاط الاشياء؟ يلا. قلم، ورقة، منديل، ما في. فانوس. ها؟ راس نواف. لا. لا. يلا فكر، فكر ودور في نفس الوقت. راء. كيف ما في؟ فيه، وسهل. سهل. جدا سهل. تجيبها ولا ما تجيبها؟ وش ذا الشيء؟ تجيبها ولا ما تجيبها؟ لا. جواز. ما في شيء. ما في شيء. هذا شو اسمه سكاف؟ ايش اسمه ذي؟ ثريا. ابو جوهرة. لا. يا ابو جوهرة. شو اسمه؟ ها، عرفتي تولين شيء بحرف الراء؟ راء. ما في. تليفون حق ينو. تليفون حق تليفون. دحوم، عرفت شيء بحرف الراء؟ تليفون. عرفت راس نواف صراحة، بس يعني ما نشيلها. طيب. عرفت. وخر. ما تعلمين تولين. كانت مو هنا، مو هنا، مو هنا. كانت هنا هي. عند دور وفكر. سهل. سهل صح؟ هي ما عرفتيه صار سهل. تلميح، تلميح. طلع سلفر، طلع. لا، لا، لا. خليه. عشان كذا ما يطلع. عشان كذا يهرب. عشان كذا. كل ما طلع مسكته تولين. عرفت. ها. رف. وين الرف؟ ما شوف. وين الرف؟ هذا رف. هذا رف؟ هذا رف. لا، هذا دولاب. اجل وشو؟ يلا، مرة سهل. وشو الشيء السهل مرة؟ طيب، نحسب وقت. دحوم. لا، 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 دقيقة. احسب له نص دقيقة. إيه. يلا، نص دقيقة وبنشوف تجيبها ولا لا. إيه، بعطيك Robux. كم؟ كلمي 10,000 Robux. بس؟ بس ايش تبغى اكثر من كذا بعد؟ 10,000 Robux هذا ما يجي شيء عندها. والله كثيرة. حسب نص ثانية. خليه بيروح عند لونا، خليه. ساعة. تلميح، تلميح، تلميح. تلميح. حسبت نص دقيقة؟ ايه. يلا ترى نص دقيقة. تلميح، تلميح. ها. تلمح. شيء تستخدمه يوميا. جوال. شيء تستخدمه يوميا. انا استخدمه يوميا. مو شيء تستخدمه يوميا. وقت العب عليه. Roblox. Roblox. لا، لا. ايوه. كلنا يعني، كلنا نستخدمه يعني. ايوه. ريموت. ايوه. ريموت. ثانية واحدة، الثانية واحدة قال ريموت. باقي ثانية، ها؟ باقي ثانية قال ريموت. طبعا الريموت المكيف. شوف انت وين كنت جالس، الريموت حق التلفزيون. والله متخبي داخل. اسهل شيء. انا سهل ترى، اعرفها اعرفها، بس ما بقولها. احمد ربك، باقي ثانية وتخسر. والله على الحافة. بعد ما فزتوا في الصندوق الثاني، الحين نسألكم سؤال، تنتقل للمرحلة اللي بعدها. ترى إذا فزت في المرحلة اللي بعدها راح تنتقل للصندوق رقم 3، لو خسرت راح تخسر الصندوقين اللي لا لا قبل. هديتي هديتي هديتي، وخر وخر عنها. بيستكشف بيستكشف. جائزتي هذه، مو بلك، هذه لي. بيستكشف، خلوه. شوف ها، تونة شيء. تنتقل ولا لا؟ انتقل. تنتقل. انتقل. ترى إذا خسرتم في هذا الجولة راح تخسرون الصناديق اللي قبل. انا ما اخسر باذن الله، كلها فايز. متأكد؟ باذن الله. طيب. اذا خسرت ارجع اعيد من الاول. ايوه. لا خلاص، إذا خسرت ما عاد لك شيء. والله ما عندك شيء. اي ما لك شيء. ها. انتقل انتقل انتقل. عشان كذا لازم يكون التحدي فيه شروط قوية. لا ما عليك، بنتقل بنتقل. طيب تنتقلون كلكم. ليه؟ طيب الحين انتم ضمنتوا الصندوق الاول والصندوق الثاني، راح تنتقلون للصندوق الثالث وبنشوف بتجيبونه ولا لا. بنبدا مع مين؟ انا. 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 لا المرة هذه نبدا مع يلا، نواف. انا. نواف ما بدينا معاه. يلا، وين التحدي؟ التحدي دحوم، شيل الاكواب هذه الملونة. طبعا هنا عندنا خمسة اكواب ملونة، جيبها حطها هنا، صفها في الجهة هذه. لا تقول لي نرميها ولازم الكرة تدخل داخلها. لا، تعجيز ذا التحدي. لا مو تعجيزي، سهل. هو ذا التحدي. سهل وصعب في نفس الوقت. كذا. ايوه بعدها بعدها شوي. ايوه عندك، تمام، حلو. يلا باقي كوبين. تبغى نجيب كور داخلها؟ فكرة حلوة والله، تحط والله الكور. صعبة. ها انت اعطيتني الفكرة. صعبة دي والله. انت لك دخل كور داخل. لا خلاص اعطيك الفكرة، اعطيك صندوق مجانا. الحين كم كوب عندنا هنا؟ خمسة. خمسة اكواب. وكم كورة هنا؟ خمسة. خمسة كور. الحين اعلمك ايش تسوي فيها. خلاص. اجلس على الكنبة. والله والله وين؟ كوب. طيب ترى انا قلت لكم التحدي اللي بعده صعب. احنا التحدي. لو خسرت حتخسر الصناديق الثانية. والله وين؟ طيب. مستحيلة ذي. هو ما راح تدخل الكور. الحمد لله. اطيح الاكواب. هذه خمسة اكواب وعندك خمسة كور، يعني كم محاولة عندك؟ خمس. خمس محاولات، لكن ما تطيح خمس اكواب، تطيح ثلاث اكواب. عندك خمس محاولات تحاول تطيح ثلاث اكواب من هذه. والله الصعبة ذي. ها، ايش رايك؟ ثلاثة بس. طب ثلاث أكواب قربوها، تكفي. قربوها شوي. okay عشان ما يصعب، قربها شوي دحوم. بس عاد لو يعني مو تلزقها، قربها. لا لا لا، هنا لا، لا، لا. قربها من بعض. خلينا نشوف. دحوم بيحط عند نواف. قربها من بعض. ايوه حلو. يا سلام. لا بعد شوي، بعد شوي. قرب. بين الاصفر، لا لا. والله. دحوم. تبغى تطير راسك الحين. انت بنبعدها لك، بنحطها اخر شيء. ايوه تمام كذا. خلونا نشوف نواف يقدر يطيح ثلاثة اكواب ولا لا. يلا بسم الله، شوف. ترى هي تحتاج تركيز وطريقة في الرمي. ما عليك، شوف يعني شوف. ما تعتمد على القوة. ابدا. يلا جاهز؟ ايوه طيح الكرتون. اول رمية راحت عليك، ركز. ثاني رمية راحت. بس ما طاح للاسف، باقي لك ثلاث. الثلاث لو خسرت واحدة خلاص راحت والله عليك. صعب احس ترى. خلاص نواف يطيح بكورة ثلاثة كور. ممكن، يلا يقول بكورة واحدة بيطيح ثلاث أكواب. باقي لك آخر رمية. ولا كوب. للأسف نواف خسران وخسر الثلاثة صناديق. ولا واحدة. نبدأ مع مين الحين؟ انا. تولين يلا. نجيب كورة هناك، راح فين راح ذي؟ للأسف نواف خسر، راحت عليك الثلاث صناديق اللي ولا واحدة. ولا صندوق خلاص. Okay. طيب الحين نشوف تولين تفوز معانا بالصناديق هذه ولا تخسر كل الصناديق؟ اصلا. ركزي تولين ركزي، ها. عاد تولين ما شاء الله فنانة، عندها مهارات في الصيد، ها. اصبر اصبر، الحين انا خايف على لونا، خلك حارس بتصيدها. يلا يا تولين نوخر عنك هنا. جاهزة؟ لا خلاص وقفي انسحبي. يلا بسم الله، اول رمية. واحد. ترون طريقتكم في الرمي غلط، في طريقة افضل. ايوه حلو زي البولينج. اوه اول كوب حلو. والله حظ. حلو، من رميتين طيحت كوب. ايوه أوه، ما شاء الله. بولينج. باقي لك كوب، ركز ركزي. ايوه باقي لك كم رمية واحدة. يلا ركز يا نشوف تجيب. اوه. وتولين خسرانة، طيحت كوبين بس. في الحالة هذه خسرت التحدي وخسرت الثلاثة صناديق. باقي أنا. لا، لا، تلعب. باقي دحوم. لا، قامت تلعب. خلونا نشوف. إيلون الحين صحصحت، حصلت كور. يلا دحوم، رتب رتب الأكواب وخلنا نشوف بتفوز معانا ولا لا. قايل لكم عندكم صندوقين، اكتفوا فيها. الحين هذا حق التحدي الثالث، الصندوق الثالث، الرابع كيف؟ الرابع. الرابع أنت فايز. الرابع شيء خطير. باقي كورة عندي. ايوه، والاكواب؟ يلا. الاكواب. بسم الله، خلينا. ايوه. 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 يو يو، فاز فاز فاز، بس بس بس. طبعا هذا غش في التحدي، راح يخسر دحوم. لا، لا، لا. راح يخسر دحوم. لا، لا. يلا يلا، زبط زبط، خلونا نشوف دحوم يقدر يجيبها ولا لا. لا، قرب قرب نواف، قرب. قرب. قرب قرب. بسوي زي، ها؟ ايوه تمام كذا. يلا، بسم الله. يلا ركز يا دحوم. يلا بولينج. اول رمية. راحت. للاسف. ثاني رمية. راحت. ايوه، جابها من ورا. ثالث رمية. حلو، باقي لك كوب. وعندك كم رمية باقي؟ رميتين. رميتين. ركز ركز. لازم يجيبه كلها. ايوه، للاسف. باقي باقي في اخر رمية. فيها ثنتين هذه. اخر رمية دحوم، يلا. واحدة. اوه، ما شاء الله، يا سلام، حلو. اي. ما شاء الله تبارك الله. فزت اني ما ضيعت ولا واحدة. ايوه. هي ضيعت ثنتين، هو ضيع ثلاثة. والله اني كفو الصراحة، شوف. وكفو والله. والله تقول المفروض تمشيها، لا بس لا، هذا تحدي في قوانين. إيه، بتمشيها تمشي لي. ايوه، انت ولا شيء، اقل شيء طايح كوبين. اخر مشيت لي بعد. فدحوم ما شاء الله تبارك الله طيح الثلاث اكواب. طيب. ففاز معانا بالصندوق الثالث. طب انا تولين اعادة. انت تولين. هي لازم تجيب كوب وانا جبت ثلاث كوب. عادي اعيدها، بس انقص محاولات لأربعة. اربع محاولات. اللي راح. قصة. ايوه. لا، هو خليه يسمح لك اول شيء، بعدين ينقصك. لا، لا. بس ترى شوف، انا والله ما عندي عذر، بس اول واحد ما عندي كان تكنيك اني ارميها زي كذا. ايوه. ترى انتوا الحين خسرتوا الصندوق هذا والصندوق هذا، يعني انا لو بسمح لكم تعيدون، ترجعون للصندوق الاول. Okay okay okay. ها؟ Okay okay. طيب نفكر في الموضوع نشوف. طيب دحوم، بما انك الحين فزت بالصندوق الثالث وراح تنتقل للصندوق الرابع. والله انا اقول خذ هذا. هل بتكتفي بالصناديق الثلاثة هذه وتاخذ اللي فيها وتفوز؟ اخذ الثلاثة كلهم. ايه الثلاثة، او انك تنتقل للصندوق الرابع. اذا فزت راح تكسب معنا الصندوق الرابع مع الصناديق هذه، لكن اذا خسرت راح تخسر كل الصناديق هذه. وش تحبي؟ بقول لك بعدين اذا انت قلت لي ايه او لا. يلا. اختار واحد. انتم شايفين كل جولة راح يصعب التحدي فيها. والله مرة صعب. فهذه الجولة ممكن يكون اصعب من الجولات اللي قبل، ممكن يكون سهل عليك، فما انتم حظك. مستحيل سهل، كله صعبة. ها، تنتقل ولا لا؟ انتقل. تنتقل؟ ايوه. متأكد؟ انا متأكد. Okay. انا جاي عشان اخذ كبير، صندوق كبير. حلو. كلهم بعد. خلونا نشوف بيفوز فيه ولا لا. راح تندم. ان شاء الله. راح تندم يا دحوم. لو انك اخذت هذا، بس انا صراحة. مو بندم. ايوه، كفو كفو. طيب شوف. جيب شيء. السؤال ترى سؤال. كل المهام انا حاطه هنا. تولين، اختاري صندوق من الاربع صناديق. الاول. الاول. خمن ايش داخل الصندوق الاول. وإذا يعني جبت صح. يعني مستحيل تجيبها. اذا جبتها صح خلاص راح تفوز بالاربع صناديق. مستحيل تجيبها اللي انت شايفه. وعندك اجابة واحدة، تخمين واحد. طيب حرك حرك الصندوق. لا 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 لا، ما تحرك، ما تحرك. خمن. هذا السؤال. في ملايين، يمكن تريليون اشياء. عشان اكون يعني عادل معاكم، شوفوا ايش مكتوب هنا. خمن ايش داخل الصندوق، هذه اخر مهمة. امسحه وغيره طيب. فتولين اختارت اول صندوق، فنقول دحوم خمن اول صندوق. لو اختارت اي صندوق من هذه الصناديق راح يكون السؤال عليه. طيب الصندوق هذا ممكن ملايين الاشياء تقدر تحطها فيها، كيف يخمن؟ هذا السؤال، خمن. يلا. الصندوق فيه اكثر من غرض صح؟ صح. ما اعرف. يفحط ويتكلم. طبعا دحوم واضح انه حلقه خلاص على بداية الالتهاب في الحلق، عشان كذا الصوت يروح ويجي. انا كذا. يلا. الحين داخل الصندوق أكثر من شيء، صح؟ ما أعرف، في أكثر من شيء، في شيء واحد. شو يمكن هي فلوس؟ ايوه. يمكن أروح أشوف الثلاجة إيش فيها عشان ناقصة يعني. ايوه. والله انك وشو. هذا واضح انه في الثلاجة 24 ساعة. حافظ ايش اللي في الثلاجة. طيب، فلوس. طيب، فلوس. مستحيل فلوس أول صندوق. مستحيل. وش بحط؟ ممكن. ممكن بصل، ممكن طماطم، ممكن شطة، ممكن منديل. كاتشب، ممكن منديل. منديل. يعني ترى بالإمكان أنا أقول فلوس، بالإمكان أقول شيء عام. لا، لازم تحدد، لازم تحدد. يعني لازم 5 ريال ولا ريال؟ بابا، قول فلوس وبطلع في عينك. ايوه. قول. يلا قول فلوس. تحلل نظراتك وتشوف. أنا أقول فلوس. ايوه، قول فلوس. طيب، فلوس. واضح اني حاط فلوس، واضح. واضح. حللت نظراتك وعرفت ايش داخله. 65% 5 ريال. لا، لا. لا، ابى اشوف علامة وين. عادي. لا، لا، ما تشوف. بس نشوف. ما تشوف. فلوس. تقرا. بدري. يلا، لازم تحدد. يعني لو قلت فلوس تحدد العملة، لو قلت فاكهة تحدد نوع الفاكهة، ايوه، لو قلت مخبوزات تحدد نوع الخبز. انت فايز، انت فايز. نوع العملة. نوع العملة. يورو يمكن ولا تايلندي مثلا. ايش يعني بتكون نوع العملة؟ ها دحام. 5 ريال. 5 ريال. لا، اسرع، قاعد أحلل عيوني. باقي تحلل تري. ايوه، كم؟ 500. 500. 500. انا اقول لك يا 500. منديل يا ورقة يا دباسة. بس. قلم. طيب، عطنا إجابة نهائية دحوم. 5 ريال. 5 ريال. متأكد؟ 5 ريال. أكيد. حللتك 500. تدري 500، يلا 500. لا، وين 500 أول صندوق؟ هذا اللي بغى يخسر. طيب. خلاص، ترى أنت قلت 500. يا خمسة. خلاص. حاجة منقص. 500. أنت قلت 500. شوف أنا خسرت. يعني ناخذ آخر إجابة. ما تفرق. شوف، هي الحجر منقص على خسارته. يعني أيوه. خسارة، خسارة. يلا. حجرة ورقة مقص. بس. ايوه دحوم، بعد الثلاثة يعطيني إجابة نهائية. واحد، اثنين، ثلاثة. 5 ريال. 5 ريال. طيب. لا، لا، بغير 500. يا اخي. خسران. 500. لا، لا. خلاص، خسران. لا، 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 لا. خسران. لا، لا، لا. خسر كل الصناديق. لا، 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 لا. نقعد نلعب معاك احنا؟ ها؟ 500 هنا. 5 ريال. 5 ريال. لا، قول 500 أحسن. 500. قول 500. يقول. يلا، لا، لا. 500، خلاص ثبتنا. طيب، دحوم قال 5 ريال. لو طلع تخمينك صح، راح تفوز بالأربع صناديق، لكن لو طلع تخمينك غلط، احنا نفوز بصندوق وانت لا. راح تخسر كل الأربع صناديق مع نواف وتولين. ها؟ هي يلا تفضل. جاهز؟ جاهز، جاهز. أنا بدخل في التحدي عشان أنا برجع من البداية، صح؟ فبقول 500 ريال. اي، احنا ما بنرجع من جديد. تولين مصرة 500 ريال. احنا بنرجع من جديد. لا، خلاص خلاص، انتم خسرانين. كان عندكم فرصة تاخذون الهدايا، لكن انتم اصريتوا تنتقلون للمرحلة اللي بعدها. أنا بشوف صندوق أول واحد. لا لا، حط حط، دقيقة. لا لا لا، جيب جيب. دقيقة دقيقة، حط. الحين راح نفتح الصندوق مع بعض وبنشوف تخمينك صحيح أو لا. يلا نفتح بدون ما يشوفوه. يلا بسم الله، اقلب اقلب اقلب. ايوه، والله نشوف. شكله فاضي. ها، ايش رايكم؟ ايش رايكم؟ ها؟ مستحيل، اكيد انه شاف الصندوق. ها، فاز معانا ولا خسر؟ اكيد شاف الصندوق. اكيد شاف الصندوق. لا، كذاب. ها؟ كذاب. ها، كذاب، ها؟ اكيد شاف الصندوق. اكيد شاف الصندوق، ها؟ للاسف يا دحوم، قلت لك ارضى بالقليل. دقيقة 500. ارضى بالقليل. مبروك! صامت. 5 ريال. راح الصوت، راح الصوت. وصرخ بداله. ايوه، فاز معانا دحوم. انا مو خسران، ليش؟ قال خمسة. ايوه. قال خمسات. لا، هو خلاص خمن يعني. خمن كم؟ 5 ريال. طبعا هنا ثلاث خمسات، انا حاط ثلاثة. لو فزتم انتم كان كل واحد ياخذ 5 ريال. لا، بس أشوف. لكن دامكم خسرانين، دحوم راح يفوز بالثلاث عملات مع بعض. يلا، 5 ريال. ما شفت داخلها. والله ما شفتها. والله ما شفتها. كيف قلت خمسة؟ الحين كيف شاف داخلها وهي مقفلة؟ ما ادري. والله امشي ركض. اي وزع وزع وزع. الحين ما توزعت. Unbox الصندوق اللي بعده، ها؟ طيب. يلا صندوق. الحين راح ننتقل للصندوق اللي بعده وبنشوف ايش الهدية اللي تخبيها لك. كيف سبحان الله. اصبري ترى، اصبري، اصبري. هذا كله هدية. ما شاء الله، ما شاء الله يا دحوم. معك كراتين، الله يرزقك يا اخي. طيب تعالي تلين، تعالي انت اطلعي منها، اطلعي اطلعي. انت برا. تفرجوا ساكتين. طيب دحوم. سوي كذا. يلا، قول بسم الله. والله العظيم كنت بقول 500. ايوه. مخك انت 500 هو. ما حسيت اني بخسر يعني. يعني تخيل حط اول جائزة 500 ريال، تخيل الجوائز اللي بعدها تكون كم اجل؟ خمسة. ها؟ 500، 5000 مثلا ولا 10000. حسيت انه بيحط يعني انه ارضى بالقليل بيطلع احسن. ايوه، يعني انت عكس القاعدة. والله ما ادري كيف اخذت الصناديق. ايوه. بس يلا. يلا افتح الصندوق اللي بعده. اصبر اصبر، ايش تخمن داخل الصندوق؟ هي المفروض كل صندوق يخمن. لا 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 لا. الورقة قالت زي كذا. انا بس خمن داخل صندوق. خمن داخل صندوق. هذا. طبعا هو المفروض ان كل صندوق يخمنه، لكن احنا بنكتفي باول صندوق، يعني ما وضحناه من البداية. احنا. لا ما اتفقت. ها؟ انا ما اتفقت. دحوم يفتح الصندوق اللي بعده. طيب خمن كذا خارج التحدي، خمن ايش موجود؟ شوفوا خفيف. ايوه. لامبورجيني ولا صناعة؟ بالله شيل صندوق. فلوس. طيب خمن خمن. فلوس. فلوس، ها؟ فلوس. طيب يلا افتح. انا تمسك فيه. بسم الله. خلونا نشوف. ما شاء الله، 100 ريال. اختفى الصوت، ما عاد في صوت خلاص. وصرخ عنك، اعطني 200 ذي. ايوه. وصرخ عنك. ايوه، ادفع له فلوس، صارخ عنك. ليه ده؟ الصرخة بفلوس، ها؟ بفلوس، ايه. طبعا هنا داخل الصندوق 300 ريال، مو قادر يوصل له دحوم. ايوه، ادخل داخل. ما شاء الله تبارك الله، دحوم فاز معانا هنا ب300 ريال. لو فزتم انتم كانت تقاسمتوا ال300 هذه، كان كل واحد له 100. فدحوم اكتسح الهدايا في الصندوق الاول والثاني. عطني 100 واحدة واعطيك Robux. ايوه. اعطيك Robux. Robux، ها؟ يعطيه Robux. الله يعطيك، الله يعطيك. الله يعطيك. ها تولين، ها ها ها، اختفت تولين. يلا. صوت شيء ينكسر يا تولين. ايوه، قطعت الكرتون. ايش فيه؟ اللي دخل عيني. ساعدة ساعدة ساعدة، نشبت. تقطع الكرتون يا نواف، حرام عليك. يا تولين. باقي بيسوي فيه تحديات وباقي فيه فعاليات راح تكون فيه. كنسلناه خلاص. يلا تولين يلا. طيب بتسوين معنا الصندوق الثالث ولا بتقعدين عندك؟ ما تبغى ما تبغى ما تبغى. ها؟ بتطلعين؟ شوف قطعت الصندوق يا تولين. يا الله. شوف اخترب. يا نواف يا نواف. اسمع، اعطي صندوق اهمية اكثر من تولين. ايوه. تولين ما لها قيمة. يمكن يطلع فيه 500. طيب هنا 500 مبدئيا، متأكد انها 500. متأكد؟ متأكد. يلا فلوس. الثقة والله. ويطلع اسوء صندوق هذا. ايوه. لحظة، ايش قلت؟ 500. دحوم يخمن ان هنا 500 ريال، لانه فاز هنا ب5 ريال، الصندوق اللي بعده 100، طبيعي انه يخمن هنا 500 ريال. طيب واذا غلط؟ ها؟ واذا غلط تخمينك؟ اعطيني 500. لا، اذا غلط تخمينك راح ترجع الفلوس اللي اخذتها. فلوس. اصبر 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 دقيقة، اصبر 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 اصبر. في صندوق. اصبر، ها. يطلع ب1000 يعني. تخمينك صح راح تاخذ. 1500. اذا تخمينك غلط راح ترجع كل الفلوس. ها. لا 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 لا، ما اتفقنا، ما اتفقنا. لا، اتفقنا. تحدي جديد. اتفقنا قبل التصوير. إيه، لانك انت خمنت المبلغ، انت من راسك قلت 500. اذا تخمينك صح راح تاخذها. متابع يقول نفس الفكرة هذه، اذا ما خمنتها خلاص روح عليك. ها. 1500 ريال. 1500. واثق. ها، صندوق باقي ما انفتح تقول تولين. يلا يلا نشوف. ايوه. لا لا، قفل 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 قفل. الحين مبسوطة لونا ترون، هي من اليوم تبغى تدخل داخل الصندوق. خلاص دخلت. ايوه خلاص، خلوها تستانس. كم لها مسكينة منسدحة هنا، تبغى تدخل تستكشف. طيب نرجع مع دحوم. يلا يا دحوم، متأكد؟ انا ايش قلت؟ متأكد من المبلغ اللي قلته؟ ها، ممنوع التغشيش. قاعد اغششه. بعد الثلاثة. إذا متأكد أو لا. لا، طب ادفع. واحد، اثنين، ثلاثة. 1500. 1500. غلط. طيب، يلا بنشوف. غلط، غلط. نشوف. ما شاء الله. غلط، غلط. شوف غلط. باقي ما شاف للحين. ايش الصوت ذا؟ ايش الصرخة دي؟ نورة تصرخ أكثر مني. ايوه، ننسدح هنا. ايوه، شيل شيل شيل. شال الفلوس يا دحوم، شال فلوسك. امسك، امسك، خلاص، رجع فلوس. ايوه. رجع. رجع لك 5 ريال. كان فيها صفرين. هاي صدقة هاي. خذها بعد فيه. والله شكرا. كريم، كريم. ما بدي جوالي. والله يسعدك. ايوه. يلا يلا، رجعوا الفلوس، رجع. صرخ عنك طيب. كم؟ هذه كم؟ 1000. 1000، باقي 500، وينها؟ باقي 500. والله شلحاك وانت تصارخ مكانك، ها؟ مو معنا، مو معنا. ايوه. وين اختفت؟ يمكن طاحت، يمكن ولا شيء. والله زبرتها تولين على طول. ما شاء الله تبارك الله. دحوم فاز معانا ب1500 ريال، وقبلها 300، كم؟ انا قاعد اشك. المجموع؟ 1800. 1800، وقبلها 15؟ 1815. ما شاء الله تبارك الله. في عندي سؤال انا، ليش صندوق هالحجم فيه 300 كذا والله؟ ايوه. عادي يعني، فين المشكلة؟ 300 يعني، 300 قليلة؟ انا توقعت شاشة. ايوه. توقعت جوال. ايوه، جوال صغير يعني، كيف بيكون داخل الصندوق؟ رجع 500 وحط لك تلفزيون. ايوه. طيب، نجي عند الصندوق الأخير. 3000. الصندوق الأخير. قرض هنا، مو فلوس. طيب، تخمينك ايش داخل هذا الصندوق؟ 3000. بدون ما تلمسه وبدون ما تحركه. انا قاعد احس انا اصير ما انا داعي في المقطع. ايوه. لو دحوم المقطع حاله احس احسن يعني. صار المقطع لدحوم الحين. ايوه، خلاص. هو اللي فايز. انتم متفرجين بس. يوم كامل دحوم مدلع. ايوه. دقيقة. نواف، انا اعطيته 5، نقص من ميزانيته 5. يا الله، خلاص، خلاص. يعني اعطاك 5 ريال، حلو. ها، صار لك داعي يا رجال. انا تصدقت عليه. صدق، ها؟ الحمد لله، الحمد لله. وتولين؟ امسك يا. ايش هذا؟ ليه ليه ليه؟ خلاص، نواف اعطاها. غسيل اموال. طيب، عطنا تخمينك ايش داخل هذا الصندوق. طبعا الصندوق هذا اكبر من هذا الصندوق بشيء بسيط، فممكن تكون الجائزة كبيرة، ممكن تكون الجائزة صغيرة، ممكن يكون فاضي. ايش تريد؟ غسالة. غسالة. هذه غسالة. يلا مصنع دحوم. فلوس. انا طلعت لك كذا فلوس. حلو، شكرا. ما اتوقع فيها اقوى شيء من 1500، اتوقع يعني. ايوه، ممكن تكون 2000، ممكن 3000. لا، يطلع يشكي الشقة لحاله. يعني بنزيد ال500 نخليها 2000. يعني كيف ما يجي شيء اكبر من 1500؟ عيدنا التحديات وليه؟ ها؟ عيدنا التحدي. اي ذول، ها؟ تحدي واحد بس. انا اقول لازم يكون تخمينك صح. ولو ما جابه صح. لازم. ولو ما جاب صح. لو ما جابه صح بياخذ الصندوق خلاص. ما اخذه، ما اخذه. يعني ايوه، اي ما اخذه، ما اخذه. الحين التخمين على الصندوق الاول. BMW ولا لامبورجيني؟ اي BMW، تخيل BMW داخل الصندوق ذا. مفتاح يمكن. يمكن مفتاح. مفتاح. ممكن، ليش لا؟ يلا خلينا نفتح. يلا عطنا تخمينك. ما اتوقع ما يهم يعني. ها؟ اتوقع ما يهم. اتوقع ما يهم، ها؟ Silver. حلوة Silver. Silver جايز الخبرة صراحة. ايوه، وين اصلا، وين Silver؟ شوف لونه، شوفوه هناك. تاكي تحت الكنبة تتفرج. Silver برضو داخل. طبعا هم فكينا الصناديق اختفوا. يلا دحوم، بتخمن ولا لا؟ عطنا تخمين عشوائي. تخمين عشوائي. يلا. 3000. 3000. ايه. الله، 3000. نواف، عطنا تخمينك. تخميني؟ يلا، لو خمنت صح بيعطيك 5 ريال. اكتب عليها راح كل اشيائك. ايوه. ايوه. خسرت كل الهدايا. ايوه، هذه موجودة. ممكن. خمن صح. كل شيء جايز. تولين، اعطيني تخمينك. غسالة ملابس. غسالة ملابس، حلوة ذي غسالة ملابس. ايش الغسالة بالحجم هذا؟ طيب دحوم، انت قلت لي ايش؟ 3000. 3000. طيب بنشوف في 3000 ولا لا؟ بس قبل لا يفتح نمشي خلاص. تمشون وين؟ خلاص. شوف ترى وجودك زي عدمك يعني. وجودك زي كيفك؟ ديكور انا، ديكور. طيب تشاركون الفرحة. لا انت لك فايدة نواف. صار خال دحوم. ما اعطاني شيء. ها؟ ما اعطاني شيء. وال5 يعطيك اياها. لا تبين مو معي. انت طيب شغل فيه. هو اعطاك خمسة، تبرعت لتولين خلاص. يلا بسم الله، راح نفتح الصندوق مع بعض وبنشوف ايش اللي موجود. ما هو طالع. شيء ما تتوقعونه، شيء غير متوقع. ايوه. ايه مويه مويه. ايوه. كرتون مويه، كرتون مويه. كرتون مويه، ها؟ كرتون مويه. ايوه. إيه؟ كذا. طالع يا دحوم. ايش رايكم؟ ايش رايكم؟ PC. هاتني. خلاص دحوم، اصبر اصبر. ثقيل. هاتني. حقي. حقك خلاص، ها؟ حقك، يلا شيل. طيب يلا. ايوه. حجز البيسيات حقتهم ولا ما حجز؟ طب شيلي. ما حجزتي، ها؟ تقدرين تشيلينه؟ شيلي. ما شاء الله تبارك الله، ايش الحظ هذا يا دحوم اليوم؟ ايش الحظ؟ دحوم. هذا في ال PC. انت ما عندك. طلع طلع يا نواف، طلع طلع. تولين اصبر، تسحب الكرتون ليش؟ رسوم اني اطلعها 500. 500، ها؟ هذه اسعار السوق. ايوه. هذا حقي، هذا. 500 ياخذ فيها. اصبر اصبر اصبر. ترى انت الحين كسبت معنا 1815، صح؟ ايه. باقي تشتري شاشة، ماوس، كيبورد. ليش اشتري شاشة، ماوس، كيبورد؟ ها. ابيع ال PC واخذ games. تبيع ال PC، حلو هذه. بيفتح محل هنا. طلع طلع. حقي. حقك، ها؟ كلهم حجزوا لهم بيسيات وانا ما حجزت شيء. ما شاء الله تبارك الله، يا سلام. ها دحوم، توقعت انك تفوز في المرة هذه؟ توقعت 3000، 5000. ما شاء الله تبارك الله. بس PC. انت اون تايم ولا مستر بيست؟ ها؟ انت اون تايم ولا مستر بيست؟ انا الحين تايم. مستر بيست صح؟ تايم الحين. شو فيها ذي؟ يمكن يكون PC خربان، ما يشتغل، يحتاج صيانة. القزازة هذه لحالها غالية. ها؟ الصندوق لحاله غالي، ها؟ فيها تشليح. طبعا ما شاء الله تبارك الله، PC جديد بمواصفات عالية. كسب معانا دحوم هذا التحدي، وراح تكون احلى فعاليات واحلى لعب واحلى gaming، ايوه، على ال PC. والله تولين بتشلحك بالحين خلاص. شوف انا بشتري ال PC، الله يعوضني. ايوه. الله يعوض، بطلع بخسارة. بال5 ريال، ها؟ الله يعوضني. ما تبغاه؟ دحوم انتبه، ترى ناويين عليك اليوم، ناويين عليك. هم اختالون فجأة كذا. ال PC خذه حطه عندك في الغرفة وقفل عليه. حقي. قفل عليه، لا حد يشيله منك. تقدر تشيل اصلا. ايوه. قول ستة، دي 5 ريال. لا ما دخل. ترى ثقيل يا دحوم، انتبه. تقدر. انتبه يا دحوم، لا يطيح، ترى كله قزاز. صراحة انا منك. الصوت، شوف. نزل نزل نزله. ايوه. لا ما يدخل هنا هنا. والله يا دحوم يا خوف انك تجيب العيد وتروح كل الهدايا حقتك. بس هو مبدئيا مغبر، من جايبه؟ ها؟ من جايبه؟ صدق. يكون ما يشتغل صدق. ها؟ خربان خربان. مقلب في الاخير يا دحوم. يكون ديكور، ها؟ ترى مو متفقين احنا قبل المقطع انه مقلب. يكون ديكور، وبعدين انت بتركبه وبتكتشف. لا انت ما تكتشف شيء. ايوه. انا جايب PC ما يعرف يمشي، كل شيء بيطيح. طبعا هذا ال PC دحوم بمواصفات ما شاء الله تبارك الله. قبل ما تضغط زر الماوس اللعبة تطلق نار على طول بالاحساس. ايوه. النية بس. ايوه. يطلق عين. انت كذا بس تنوي النية بس. بتشغل عادي. بيشتغل. طيب نقول دحوم مبروك، كسب معانا كل الصناديق الغامضة اللي هنا. وصراحة ما توقعت، انا توقعت تولين تفوز، توقعت تولين تفوز وتكتفي بصندوق صندوقين، لكن للاسف قالت لا ابغى اكمل. دحوم اللي دائما يقول لا انا اكتفي بشيء واحد، هو اللي فاجأني وكمل للنهاية. ما اخذ كل الصناديق هذه. زمان لما انا فتحت الايباد حقي، دحوم قال لي الله يعطيك شره ويكفيك خيره. لا. ايوه. الله يكفيك شره ويعطيك شره. العكس العكس. العكس العكس. الله يعطيك شره. العكس العكس. لا يا تولين، ما ندعي كذا، لازم نقول الله يعطيك خيره ويكفيك شره، كذا الدعوة، حتى بالمزح لازم ندعي الدعوة الطيبة، صح ولا لا؟ طيب نقول دحوم مرة ثانية مبروك، وبإذن الله تتهنون فيه، بيعطيكم تلعبون معاه، ما عليكم، يعني بتتشاركون فيه. عندكم نص ساعة في اليوم. بيركبه في السطح عشان ما يدري. ايوه، بيحدد لكم وقت. عندكم ربع ساعة في اليوم. طيب يا متابعين، زي ما شفتوا معنا تحدي اليوم، ان شاء الله انه عجبكم. كذا وصلنا معاكم إلى نهاية هذا الفيديو، أتمنى تدعمونا بضغط زر اللايك وضغط زر الاشتراك وتفعيل الجرس. Peace. مع السلامة، أحبكم كثير. Bye. أنا عندي شي، أنتم ما عندكم. أنا عندي شيء. غير صوته.